Voilà, إذا نكملوا مع la dernière partie. Chapitre 9. L'état de santé de Sidi Mohamed s'aggrave. La Zoubida s'occupe de lui nuit et jour. Donc الحالة الصحية de Sidi Mohamed s'aggrave أصبحت خطيرة. احنا شفنا في شابيتر 8 في لا فان ديالو اللي عقلتو كان مرض. هنا الحالة ديالو غتزيد تدهور ولا لا زبيدة غتعتني به ليلا ونهارا. Le père a perdu tout son capital et il décide de vendre les bracelets et d'aller travailler comme un moissonneur dans les environs de Fès. دونك هنا كاين المشكل لحد الساعة إلا لاحظتو من الشابيتر 1 حتى الشابيتر 8 لا ناراسيون سامبل كيعاودنا على الحياة اليومية كيفاش كيعيش كيفاش كيمشي للمسجد الأحلام ديالو لا سوليتود ديالو اكسيتيرا ولكن ما عندنا حتى شي مشكل حتى الشابيتر 9 حتى لهاد لو بوين بالضبط غادي يوقع لنا لو بروبليم. الوغ شنو لو بروبليم اللي وقع؟ لو بير a perdu tout son capital. Le père, حنا كنعرفوا أنه il travaille un tisserand de couverture مشى ضاع له لو كابيتال ديالو راس المال ديالو. الوغ اللي وقع هو أنه مشى يشري الثوب مشى يشري لو تيسو باش يخدم به وعمل الفلوس ديالو في واحد لو موشوار أو واحد المنديل واعتقد انه دخل هذاك المشوار الجيم ديالو ولكن طاح له في الارض ومشى له فيه الفلوس كامله مشات له فيه دونك لو كابيتال كامل مشى دونك il ne peut pas acheter des tissus ما يمكنلوش يشري الثوب وما يمكنلوش يخدم دونك وقع له ان بلوكاج وهذه اكبر مشكله غتوقع لنا في لابواط ميرفي كامله حيت هذا المشكل غيخلي انه نشوفوا شنو يعمل il décide de vendre les bracelets et d'aller travailler comme un moissonneur. Alors غادي يقرر انه غادي يبيع لي براسلي عقلتوا على لي براسلي انه كان شرا لي براسلي كوم كادو لا فام ديالو غادي يبيع ديك لي براسلي باش يخلي لهم ديك الفلوس باش يعيشوا منه وهو غيمشي يخدم ان مواسونور يعني حصاد في الحصاد لانه في فصل الصيف كيحتاجوا العمال في الحصاد باش يحصدوا داك الزرع فهو غيمشي يخدم في الحصاد في النواحي فاس فغيضطر انه يسافر فانه il va voyager ما غاديش يبقى عايش مع لا فام ولونفون ديالو غادي بحال واحد الهجره صغيره غيمشي للباديه باش يخدم ان مواسونور. Ensuite عندنا le départ du père est vécu comme un grand drame dans la famille. Le départ du père الذهاب ديال الاب غيعيشوا فحال شي دراما لانه سي لا بروميير فوا اللي كيعيشوا بدون اب هو دائما حاضر دائما موجود هو اللي لوم دو لا ميزون هو اللي كيتكلف بكل شيء فجأة il va partir غادي يمشي وغادي يخليهم لراسهم وهذا الشيء غادي يعيشوه غتكون مرحلة صعيبة على سيدي محمد وعلى لاله زبيدة. Un jour, la mère rend visite à son amie Lalla Aïcha qui lui propose d'aller consulter un voyant اللي هو سيدي العرافي. Alors, la mère غتزور الصديقة ديال لاله عائشة ولاله عائشة غتبروبوزي ليها او غتقترح عليها انهم يمشيو ويستشروا مع واحد لو فويون مع واحد الشواف اللي هو السي العرافي. Ensuite, on a chapitre 10. Les superstitions, conseils et prières de Sidi al-Arrafi rassurèrent les deux femmes. غيمشيو عند هذا السي العرافي وغادي يعطيهم واحد مجموعه من التنبؤات وغيدعي معاهم وهاد الدعوات ديالو وهاد التنبؤات والنصائح ديال السي العرافي غيطمئنوا هاد جوج النساء. شكون هما هاد النساء اللي هما طبعا لاله زبيده ولاله عائشه. طيب لاله عائشه شنو المشكل ديالها؟ لاله عائشه هو انه لو ماري ديالها اللي هو مولاي العربي ابوندوناها تخلى عليها ومشى تزوج عليها. المشكل اللي عند لاله زبيده هي انه الزوج ديالها هاجر وما عرف عليه والو حيت قبل ماشي بحال دابا ما كاينش التليفونات ما كاينش الواتساب ما كاين حتى شي حاجه فمني كيخرج شي واحد او كيسافر ما كتعرف عليه حتى شي حاجه حتى كيرجع. فوالا نكملوا. Lala Zoubida garde l'enfant à la maison, ainsi elle se sent moins seule et sa présence lui fait oublier ses malheurs. لاله زبيده كتحتفظ بالطفل في المنزل يعني ما كيمشيش للمسجد علاش لانه كيخليها تحس انها ماشي بوحدها وكينسيها في الهموم ديالها. Les prédictions de Sidi al-Arrafi se réalisent. Un messager venant de la campagne apporte provisions, argent et bonnes nouvelles de Sidi Abdeslam. لي بريديكسيون التنبؤات داكشي اللي كان تنبأ به السي العرافي بان كل المشاكل ديالهم كامله غتحال وانه غادي يكون خير اكسيتيرا سو رياليز تحققت هاداكشي اللي قال لهم فعلا صدق
فري. شنو وقع؟ اللي وقع هو ان ميساجي. ما معنى ميساجي؟ ميساجي هو الرسول هو الشخص اللي كيحمل شي رسالة. جا واحد المرسل او واحد الرسول من لا كومباني. شكون اللي كاين في لا كومباني؟ كاين سيدي عبد السلام. دونك جا شي واحد من طرف سي عبد السلام، جاب لهم لي بروفيزيون هي السخرة، هي الماكلة، وجاب لهم لارجون الفلوس، وجاب لهم بون نوفيل اخبار جيدة من عند سيدي عبد السلام بانه عايش مزيان وكيجمع الفلوس وكيخدم مزيان وانه قريبا غادي يجي. هاد المجيء ديال لو ميساجي كان حدث سعيد بزاف، لانه في هاد اللحظه في هاد لو مومون لا فامي كانت كتعيش واحد لا كريز، كتعيش واحد الازمه ماليه خانقه، وتقريبا ديك الفلوس اللي كانوا باقي لهم اللي ملي لو بيغ باع لي بغاسلي تقريبا سالوا. فالمجيء ديالو كان فحال واحد يعني قبلة الحياة كما كيقولوا اللي غتعتق لا فامي. Chapitre 11. Selama, la marieuse informe les femmes que Moulay Larbi a des problèmes avec sa nouvelle épouse et que leur divorce est pour bientôt. Selama. سلامة هذه واحد الشخصية اللي المهنة ديالها لا ماريوز، يعني هي اللي كتجوج الناس، هي اللي كتخطب للناس. وهاد السلامة هذه هي اللي تكلفت بالزواج ديال مولاي العربي، الزواج الثاني ديالو من بنت الكوافير. الوغ هاد السلامة جابت لنا هاد الخبر مزيان، هو انه مولاي العربي عنده دي بروبليم مع الزوجة الجديدة ديالو، انه لو ديفورس او الطلاق بيناتهم غادي يكون قريبا جدا. طبعا هذا خبر سعيد للا عايشة. وهنا كنلاحظوا ان داك لي بريديكسيون او التنبؤات اللي عطاهم سيدي العرفي كامله كتحقق، سواء بالنسبه لزبيده او بالنسبه لعائشه. Chapitre 12, le dernier chapitre, le père est revenu à la maison. Alors le père رجع للدار بعد شهر من الغياب، بعد شهر هو كيخدم ان مواسونور في لا كومباني او في لي زونفيرون دو فاس. لو بير غادي يرجع لا ميزون. Toutes les femmes du quartier sont contentes et des يويو s'éclatent. جميع النساء اللي كاينين في الحومه وفي الدار كانوا سعداء بهاد العوله ديالو. اي دي يويو الزغاريت، بداو الناس كيزغرتوا، لانه في لو باسي او في الماضي كانوا الناس كيفرحوا مع بعضياتهم، ماشي بحال دابا الامور تغيرت شي شويه، ولكن ملي كيكون شي حدث سعيد في شي دار فكل شي كيفرح وكل شي كيجي عند يهني اكسيتيرا. دريس العواد visite le père et l'informe que le divorce entre Moulay Larbi et la fille du coiffeur est prononcé. دريس العواد عقلتو عليه، دريس العواد هو اللي كاين ساكن في البروميير ايطاج. غيزور لو بير باش يهنئو، غيطلع عنده ملي غادي يجي وغادي يخبرو بان لو ديفورس او الطلاق ما بين مولاي العربي والزوجه الثانيه اللي هي بنت الكوافور اي برونونسي، يعني الطلاق وقع فعلا. آخر جملة، سيدي محمد se sent seul et triste et va pour ouvrir la boîte à merveille. الوغ هنا باش نفهموا هذا الحدث هذا، وهذا حدث مهم صراحة بزاف، هذه جملة ختامية ومهم بزاف نعرفوا شنو وقع في هذه لافراز. اللي وقع هو انه لو بير ملي جا بعد ان موا دابسونس او بعد شهر من الغياب، سيدي محمد كان فرحان به ومشى وعنقو وبدا كيعاود على شنو كان كيعمل اكسيتيرا، وكان فرحان به بزاف. وفي وسط هاد الفرحة ديال سيدي محمد بالاب ديالو غادي يجي دريس العواد غادي يجي عند لو بير يبدا يهضر مع دريس العواد، وشويه بشويه غادي يبداو يتناقشوا في الامور الشخصيه ديالهم ديال الرجال الكبار، والاب بحال اللي غادي يبدا يتجاهل ديك الهضره ديال سيدي محمد. سيدي محمد باقي فرحان با، كيشوف ان با ما كيهضرش معاه، ما كيشوفش فيه اكسيتيرا، فغادي عاود يرجع له لو سونتيمون دو لا سوليتود، غيعاود يحس انه وحيد وانه حزين. وفي هذه الحاله طبعا الحل الوحيد شنو اللي كيعمل سيدي محمد ملي كيكون وحيد، هو انه كيمشي لابواط ا ميرفاي. علاش؟ لان لابواط ا ميرفاي في هذيك الاصدقاء ديالو اللي عمرهم ما كيتخلاو عليه، اللي عمرهم ما كيخونوه، دائما كيكون بجنبه، فغادي يمشي يفتح لابواط ا ميرفاي. دونك بهذه الطريقه لاحظتوا ان اول جمله في شابيتر 1 ملي كنفتحوا لابواط ا ميرفاي اول صفحه كنلقاو بان سيدي محمد كيهضر على لا سوليتود ديالو، وفي النهايه سيدي محمد كيهضر على لا سوليتود ديالو، كانه واحد الدوامه كامله كدور، كانه ما قدرش يخرج من ديك الدوامه. وهذا الشيء علاش هو سماها لا بواط ا ميرفاي، لانه دائما هي اللي كاينه، دائما هي اللي كتحل المشكل ديالو، دائما هي اللي كترجم ديك لا سوليتود ديالو. دونك هذا عموما هو الملخص. طبعا كاينه شي احداث
ما تذكرتش في هذا الملخص، ولكن هذا الملخص على الأقل يعطيكم فكرة عامة على الشخصيات، على المهن ديالهم، على المشاكل ديالهم، على العلاقات بيناتهم، وأهم حاجة على سيدي محمد. دونك هاد لو ريزومي انتهى. في الفيديو المقبل ان شاء الله غنعملوا واحد لا سانتيز او واحد الخلاصه عامه، نزيدو نفهموا مزيان هاد لا بواط ميرفي، وغنعطيكم بعض الكلمات المفتاحيه دي مو كلي اللي ما يمكنش نقراو لا بواط ميرفي وحنا ما عارفين شنو كتعني. الوغ هاد الكلمات غنناقشوها وغنشرحوها وغنربطوها بلي زيفينمون، وهذا الشيء غادي يزيد يقوي في راسنا جميع المعلومات وغيخليونا ما ننساهمش ان شاء الله. دونك نتلاقاو في الفيديو المقبل باذن الله.